أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى. وما يدريك لعله يزكى. أو يذكر فتنفعه الذكرى. أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى. أما من استغنى فأنت له تصدى. فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى. وهو يخشى فأنت عنه تلهى. فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة. كلا إنها تذكرة. فمن شاء ذكره. فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة. مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة. بأيدي سفرة كرام بررة. كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. قتل الإنسان ما أكفره.
من أي شيء خلقه من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره ثم إذا شاء أنشره